طاسة البيض دي بقى من الطاسات الجميلة اللي طعمها خطير، هتعجبكم جدا. ممكن في العشاء كده لو زهقانين من العشاء التقليدي حبيتون تعملوها ممكن تعملوها. ممكن كمان لو انتي مش فاضية وعايزة تعملي غدا سريع ممكن كمان تنفع في الغدا. يلا نشوف الطريقة مع بعض، بس ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك والشير لو عجبكم الفيديو. اول حاجة هنزل بمعلقة من السمنة. هبتدي اقطع عندي البصلة. انا طبعا هنا بقطعها بالطريقة الاحترافية بتاعة مامتنا وجدتنا. طبعا انا بقالي زمان في الطبخ يعني، بس ممكن انتوا عادي يعني تقطعوهم على لوح الخضار. قطعتها بالشكل ده. بعد كده بقلب عندي بقى هنا البصل لمدة دقيقة. بجهز عندي بقى كبد وقوانص. كان عندي كبدتين وقنصتين بتوع الفراخ. طبعا انتوا عارفين ان انا بجيب الفراخ وبخليها بنفسي وبشيلها، فدايما بشيل الكبد والقوانص في الفريزر. وطبعا دي من الحاجات اللي ممكن توفر معانا كتير. يعني انا عايزة ان شاء الله اعمل لكم فيديو عن التوفير وازاي بنقدر نوفر ونستغل الفراخ في اكلات كتيرة. بعد كده ببتدي احط عندي هنا الملح والفلفل. مش هنزود بهارات كتير، ملح وفلفل بس. اول ما تستوي واتأكد انها استوت خالص بنزل بقى بالبيض واحدة واحدة. انا حطيت الكمية دي على 3 بيضات، ممكن برضو على فكرة تقضي 4 بيضات كمان و5 بيضات. هبحطهم كده متفرقين وهحاول اقلب عندي هنا البياض علشان يستوي، عشان ممكن البياض ما يستويش قوي. طبعا كمان هغطيها عشان اضمن ان البيض استوى. في ممكن ناس تحب تاكله نص سوا كده، طبعا زي ما تحبوا. انا ضفت هنا كمان الجبنة موتزاريلا ودي اختياري، بسيبها برضو تستوي تاني. ممكن اغطي عليها النار. لو انتوا عايزين تستوي على نار هادية ممكن نحط شياطة، طبعا لان احنا مش هنقلب مش زي البيض الاومليت مش هنقلبه الناحية التانية. استنيت عليها لما استوت خالص، وممكن بقى ناكلها سندوتشات، ممكن نغمسها. طعمها تحفة وخطيرة، ولو جربتوها هتعملوها على طول. لو عجبكم بقى الفيديو متنسوش الاشتراك في القناة ولايك